هل لك سر عند الله؟ بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى؟ لا يعلمها إلا الله. قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله؟ بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى؟ لا يعلمها إلا الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. أفضل صدقة هي التي تصدق بصدقة يمينه ويخفيها شماله. خلق الله الأرض والجبال والحديد، الماء والريح، كلهم أشد أكثر شدة من هذه. الذي تصدق بيمينه ويخفيها شماله. هل لك سر عند الله؟ بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى؟ لا يعلمها إلا الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا؟